مستمعينا الكرام، إليكم الخبر العاجل. سماحة السيد مقتدى الصدر، سواعد المقاومة الشريفة أرغمت قوات الاحتلال عن الانسحاب الكامل من العراق. سحب يلا بسرعة. قال سماحة السيد القائد مقتدى الصدر إن سواعد المقاومة الشريفة أثمرت جهودها عن انسحاب قوات الاحتلال كاملة من العراق. جاء ذلك بعد تصريحات الرئيس الأمريكي باراك أوباما يلا أوباما عن انسحاب جيشه من العراق. بالقصيدة نساء والله. يلا اوباما. سحب جيشك وطلع. نطق فيها. صبح ما يطلع. يلا اوباما. سحب جيشك وطلع. نطق فيها. صبح ما يطلع. سحب يلا بسرعة.